السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أحمد الزرني رجعت لكم فيديو جديد. فيديو اليوم راح نلعب لعبة Hello Neighbor 2، لعبة جديدة نزلت من تقريبا أسبوع. ما لعبتش الجزء الأول، ما جربتوش، بس شفت ال trailer تبع هذا الجزء وعجبني، فحبيت إن نجربها مع بعض. إن شاء الله إنها تعجبكم. لا تنسوا ال like، الاشتراك، واستمتعوا بالفيديو. okay يا ساتر. والله جرافيك حلو. شوية كاميرا. يا ساتر كم كاس قهوة عنده. طلعت بسة. خطف الولد. okay صورناه، او هو صور مش انا صورناه. okay احي احي، ده جاي انا بقى شغالة. okay شو هذا؟ ايش هذا؟ يا حبيبي مين مع المسواقة هذا؟ okay okay هون نزلنا احنا. ايش هذا؟ okay باب. وهون ايش في؟ بس ايش في؟ مفتاح. يا الله. طب استنى نكتشف اللعبة، برك في شيء هون. ايش هذا؟ ما فيش شيء. هذا انا كسرته هسه ولا دعست عليه؟ لا دعست عليه اتوقع. هذا ايش؟ شو فتح لي هذا؟ في باب برا شكله. okay هات هذه، مش عارف ليش بس حطها هون. okay بدنا نجمع قطع. هاي كيف بدنا نجيبها هاي؟ شو هذا؟ في اشي بايدي؟ لا ضوء كده مصباح. okay هيها تعالي يلا نضرب. okay ضايل وحدة، هاي ارجع خذها تفيد. نقدر نكسر قزاز السيارة؟ لا. نقدر ناخذ هاي طيب؟ برضو لا. نكسر هاي. okay تمام. يو بوم. okay هون في شي، نطلع السلم. okay هاي تمام تمام. خلاص ايوه let's go. احا okay احا من وين اجى هذا؟ okay okay مفتوح البيت. ايوه السلام عليكم. ايش هذا؟ هي في صوت حدا. وينه؟ هيك مش راح يشوفني. بدنا مقص. هذول يعني خطفهم. سمنج بدل missing كاتبين. okay شكله هون صح؟ وينه؟ في كمان. okay حبر. okay هاي باب. شو صار؟ ديم قطار. هاي مقص. okay نزل هذا. هذا كيف نجيب المقص؟ بقدرش اخذه. ايش هذا؟ بحكي من وين الصوت هذا؟ قاعد بدعس عليهم. Okay. نقطع طريقة يعني. Okay لازم يكون نفس الشكل اتوقع هيك. اتوقع هيك صح؟ Okay. هاي ايش هاي؟ هون. Okay هسه بصير يجي من هون. Okay. Okay. Thank you. نروح نقص الشريط. تمام احلى من هون. تمام. ايش هذا؟ ترى كم طفل. ايش بده هذا؟ What? بسرعة ادور على اشياء. لا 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 هسه بيجيني يا الله غباء. بقدرش اتخبى هون. Okay فكرت اني بقدر اتخبى هناك. Okay جا. Okay الاشياء اللي على الارض هي راح تجيبه. هو شرطي ولا لابس لبس شرطي ولا ايش قصته؟ Okay قزتناها. Okay تمام لسه بس. ايوه تمام. صورة برضه. ضايل كمان. قص ايوه قص ايوه. بطارية تمام. هاي ايش فيها؟ طلعت عليه. كاميرا؟ لا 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 معلش. بس ليش هاي الكاميرا؟ Okay بقدر احطها بمكان. Okay okay. طب ليه وين احطها؟ خلينا نحطها هون نشوفه لما يجي. بس كيف بدي اشوفه طيب؟ هيك بس مش عارف. هسه بنشوف مين اللي عطى ليه. شو جابه هذا؟ سرق اغراضي. انا اسف. شلون؟ الصورة. اجا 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 شافني؟ شاف. بعدين يلا ايوه خلاص. شافني؟ والله شافني. خلاص شردت. خلاص طلعت. مدخج والله بالعتلة. ها دقيقة، وين العتل؟ تعال ولا تعال اسمع بحكي معك. ما بقدرش اضربه خلاص. هذا خلاص بقدرش، ما لوش دخل فيك. هون هي زدت هذا. لازم الله ياخذك. يا اخي ما في صوت ببين لك انه قريب او بعيد. اخذت البطارية، اخذها المتخلف. نخلص اللي بايدنا هذا. بطارية قلنا هون. okay راح يجي عليها هاي. شو اللي صار؟ طب ما فهمتش. okay هيك راح يجي 100%. رجعها. okay جابت لي اشي مفتاح. يا حبيبي اوقف. okay مفتاح ايش هذا؟ الباب تحت معقول؟ okay فتحنا اول قفل. كمان حجر على الفاضي. الله ياخذ هذا. ايش اللي فوق؟ هو صح؟ okay كيف افتح هاي؟ ما اقدرش افتحها. المهم بشوفني، بعرفش معقول يشوفني. في شي هون. ليش هاللعبة هون؟ والله هون. okay اتوقع لازم اجمعهم اللعب هذول، بس كيف بدي افتحهم؟ من جهة تانية شكلها. طيب والاخيرة. طيب بجيبني هون. وين هو؟ فوق. okay ضايلنا واحدة. okay what. وين في كثير صور على الحيط تقدر تحركها، تقدر تزيحها. okay شكلهم في اشي. دقيقة وين المقص؟ دقيقة دقيقة دقيقة. بقدر يجيني هون؟ بقدر. ايش اخذ مني؟ اخذ مني الكاميرا. طيب ماشي. جاي مش جاي، بس بتلاقيه صار وراي. ايش في هون؟ okay الصورة. ايش بس هاي الصورة جاي هون عشان الصورة انا؟ ما جاش. وين الصورة هي كانت؟ هون. okay فتح لي اشي. شو اللي فتحه هذا؟ ما في مفتاح. okay تمام، هذا المفتاح الثاني. بس ننزل قبل ما يلطش منا المفتاح. كيف؟ لجوا هون. تمام هسا بدنا اللعبة اللي هون، وين نلاقيها؟ تروح هون. البيت هذا لازم يكون عليه الولد، البنت على اليمين والولد بالنص. يعني هاي هون في ولد هسه ناقص. بفتح الباب بسكره قاعد. طلعوا. طيب معلق منيح، ما معلق، خلينا نستغل. طيب بدي احاول بالاحرف هاي انا. والله فتح not، لمسني والله فتح. okay هاي هون. طيب اذا لي هذا، تعال. في كمان عتلة تفرق عن هاي. هون بشوفني؟ بشوفنيش. okay okay في مفتاح هيك، بضل مفتاح واحد. هذا اجا؟ لا. شوف والله شو بصير معه. كنا بخاف منها هاي يعني ولا ايش؟ مش فاهم. لا خليها، بديش اخذها تروح. هسه ضايع عندنا مفتاح واحد بس، وين؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9. لازم اعرف الرقم. طيب خلينا نفتش الغرف اخر مرة معلش. معقول هو بيجي بحط هون رقم بفتح الخزنة؟ ما اتوقع انه احط الكاميرا هون يعني اراقبه وهو بيفتح الخزنة واجي اخذ منه الرقم. لا ما اتوقع هيك. اشوف كيف صورتها. ايوه تمام. بس ايش نسوي؟ بدنا نخليه يبطل يعلق. ايوه تعال تعال. معلق لسه. حج. تعال امسكني، امسكني حج. دخل. Let's go let's go. تمام بسرعة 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 بسرعة. Okay يلا يا رب يكون فكرة صح. ايش قاعد بتطلع؟ يلا يا حج الله ياخذك. Okay يا اخوان، بعد بحث طويل على اليوتيوب اكتشفت انه لازم احط الالوان هاي فوق هاي، يعني اخذ الارقام من هون. هاي الواحد، هاي هون 9، هون 8، هون، وهون في كمان رقم خلينا نجيبه نيجي. 4 هاي هون شوي شوي طبعا. المهم انه 4 هون خلص مش مهم. قلنا 1، الو 1 9 8 4. Let's go اخيرا. Okay اخوان المفتاح الاخير وين هو؟ Okay المفتاح الاخير اخوان. سكر سكر هون عشان ما يعرفش نجي هون. Okay ضب لي هذا خلينا نشوف. هاي يمكن بتزمر صح؟ تنكبنا. لا تقول لي لحقني. Okay لا. Okay لحقني لحقني. سكر الله ياخذك. اخوان فيش اشي هون جد، ما في اشي هون. Okay هيها واحد واحد عرب بفهمش، جيبوا له انجليزي مخربط. Keys stolen. Okay اعطوني المفتاح. لا لا. Okay ايش هسه؟ Help me. اوه من وين جاي انا هاي؟ من البيت؟ والله شكلها من هناك جاي انا. لا ما اقدرش اروح لسه. يا اخوان طريق معبى من هاي الرسائل اللي جتني. اقول هيك الطريق. طيب نمشي هيك معاها او من هون يا كبير. يما هيا والله شكله مخيف هذا البيت يا اخوان. Okay okay خلاص بكفي بكفي صح؟ okay بس شباب، هون نكون وصلنا لنهاية الفيديو. بتمنى الفيديو يكون عجبكم. اذا بدكم نكمل هاي اللعبة، نكمل البيت الثاني، لا تنسوا ال like واكتبوا لي تحت في التعليقات، وبس اشتركوا وفعلوا الجرس. سلام.